حياتي أنا ما عم بفهم عليك. إذا بدك تضيفني قهوة ليش لا تجيبني لهون؟ جوهري ما عم تفهم؟ ليش ميماتي بضيفك قهوة من مصاري الدولة؟ بده يضيفنا إياها من مصاري؟ ولا يهمك، أنا رح ضيفك قهوة طول الليل ومن مصاريي كمان. رح دوقك قهوة متلجة وقهوة سخنة. متلجة وسخنة كيف؟ فكر حاله عم يعاقبني. مثل ما بدك أبو علي. حطوك بالبراد زعزع فكراني عذبوك زعزع فكراني عذبوك. لو كانوا بيعرفوك زعزع ما كانوا. حطني بداله بالبراد ميماتي. اللي عم تعمله هذا ما له مرجلة. خالي عم يتجمد جوا وأنا ساكت. جوهر، إذا ما شربت قهوتك مثل ما عم بشربها أنا، خالك بيضل كتير بالبراد. عود عاقل. حطوك بالبراد زعزع فكراني عذبوك زعزع فكراني عذبوك. لو كانوا بيعرفوك زعزع ما كانوا عاقبوك زعزع ما كانوا عاقبوك ما كانوا عاقبوك. أمان أمان زعزع رح يصير أسكي. معلمي بده اياك. خالي، كاظم جيب شاي. حاضر. بردت زعزع؟ ما راح علينا أكثر من هيك. تفضل. شو انت عم ترجف من الخوف ولا من البرد زعزع؟ ما عم ارجف من البرد. لكان من شو معصب؟ لأنه جوهر عم يشرب شاي قبلك؟ بعرف جوهر شرب شي كتير مشاننا وبيشرب كمان. انت ريح حالك، انا رح جمد لك اعصابك، ما رح اترك لك اي اعصاب. مماتي صارت وصارت، جمد لي كل شي، وهلا بعدين اعصابي بتتدفى. ها؟ ايه، شو بتعمل اذا دفت اعصابك؟ انا كمان بفرض عليك عقوبة ميماتي. ماشي، حبيت اعرف. شو بدك تعمل؟ بدي أحبك ميماتي، بدي أحبك، بدي أحبك كتير. كاظم زازا عرقان كتير، خده خليه بورد شوي. لو كانوا بيعرفوك زازا ما كانوا عذبوك زازا، ما كان. أنت ما بتفكر إنك رح تموت؟ بفكر كل يوم، كل يوم بفكر مين القبضاي اللي بده يقتلني يا جوهر. اشرب. ما عم تنبلع معي. إذا قلت لك اشرب بتشرب. كرمال الله تطالعه من جوا لخالي، رح يتجمد. هو قال ما ببرد وما بيصير لي شيء. لك انت لا ترد عليه لخالي، معصب منك، شو ما قلت بيحكي العكس. إذا قلت له اسحب أولادك من الشارع جكر فيني ما بيسحبهم، ما هيك؟ مزبوط. معناتها يتجمد. إذا خالي ما سحبهم أنا بسحبهم. شلون بدك تسحبهم؟ ليك إذا أنا ما وافقت ما حدا بيطالعهم على الشارع. يعني عم تبيع خالك ما هيك؟ إيه ببيعه. إذا مات جوا بشو بيلزمني؟ كل اللي بدي إياه يكون صاغ سليم. منيح جوهر، من هون وهيك إذا نزل حجر من السماء أنت المسؤول مو خالك. إيه. إذا شفت ولد بالشارع بدون أب وأم بعتبرك المسؤول. وإذا شي مرة بلغوا المخفر عن سرقة مسجلة بجيبك وبجيب خالك وبفوتكن على البراد وفوتة بلا طلعة. ميماتي مثل ما بدك ساوي، أنت طالع خالي وما بتشوف ولا ولد قدامك، هذا وعد. كاظم جيب زازا واطلب لنا 3 شاي. حاضر معلم، جيب شاي. شو المنيحة اللي عملها معكم اسكندر حتى تضلوا تحت جناحه وما بتتركوا ديله؟ أنا كمان بسأل خالي نفس السؤال، بس بيقول وفا وما بيقول شي تاني. لما دخل هذا الوسط اسكندر بيك ساعده ووقف وراه. صار لك 30 سنة واقف معه، مو حاجته بيقول أنا ما ببيعه للرجال. خالك حاسبها منيح، حاسبها، ما بيفهم بالوفا وما وفا جوهر. مماتي تسلم لي، بمعيتك عشت طفولتي. خير. لما كنا أولاد كنا عايشين بضيعة باردة كتير، ولما بتطلع على الشارع بصير نوازل بأنفك. منين منجيب حق حطب وحق فحم؟ كنا نلف بعضنا بالبيت حتى ما نبرد. لهيك أنا على طول بدور مع ناس كتير. بطبعي ما بحب الوحدة أبداً. إيه ما بحبها. بردت كتير زازا؟ بمعيتك كأني رحت على ضيعتي. من زمان ما حسنا نروح، ما هيك جوهر؟ خالي لما نروح بناخد ميماتي، وهونيك بيشوف مناطقنا الحلوة. ايه بس يجي الشتاء ايه منروح جوهر، ومناخد معنا ميماتي كمان. زازا، يعني أنت لهلأ بتحبني؟ ايه، أنا بلفك بالضيعة بهداك البرد لحتى ما تبرد، وقتها بتعرف قديش أنا بحبك ميماتي. شراب شايك بالأول، صرت بوظة بالقشطة، دوب تلجك. شو عملتوا ألبير؟ لقيتوا محل اسكندر؟ معلم عم ندور. ليش عم تتصل إذا ما لقيته؟ معلم اتصل حمدي، مراد علمدار أخذ أونيصال، معك خبر؟ إمتى أخده؟ قبل كم ساعة. بيكون طلب يقابله حتى يسأله عن شغلة. حمدي فهمان غلط. معلم كبس على المحل ومسك الزلمة وراح. في ضغط كبير من فوق إنه شو عم بيصير؟ شو عم يصير؟ عم تمطر من فوق برد ولا شو؟ نفس هالضغط. حمدي قال لي معقول يكون فهم غلط؟ ألبير، إذا قلت فهم غلط معناتها فهم غلط. بس يا معلم، أونيصال بعد شوي بيرجع. انت هيك قول للناس، خلي الكل مرتاحين. ماشي معلم. كاظم، اتصل بعابد واعرف لي وين هو. حاضر.